عالسلامة يا صحابي، اللي ما يعرفنيش أنا اسمي تيمو. تيمو تيفي هو تصور جديد لبرامج الأطفال في تونس. مرحبا بكم في نشرة تيمو الأخبار. نفزة تجي في ولاية باجة الشمال الغربي للجمهورية التونسية. عسلامة، مرحبا بكم في طقس اليوم على تيمو تيفي. كما اليوم 5 ماي 1943 في تونس تم تنصيب الأمين باي بن محمد الحبيب ملكا على تونس. ما نجمش نلعبها وحدي. Coucou هند، انا جيت باش نلعب معاك اليوم خاطرني فادة في الدار وقعدت ديما فادة. تعرفشي أعضاء البدن اللي ما يقفوش على النمو؟ 1 الخشم والوذن، 2 اللسان والعينين، 3 اليدين والساقين. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. زر أزرق للسرعة الخارقة، زر أخضر ضد الصدمات، زر أحمر يسمح لك باش تطير في الهواء. مزيانة اللبسة خرجت عليا. أنا مريومة التحفونة باش نقدم لكم دبارة قمقومة. في لحظة مش حتى في دقيقة ناخذوك لمكان غير هالمكان وزمان غير هالزمان، وما نقدروا نفيدوكم كان بكلمة كان يا مكان. L'émission باش يكون فيها زوز صغيرات اللي باش يختاروا هما ال look نتاعهم. قم لا تتبع الكسل، هيا هيا إلى العمل، ثورا أمشي ثورا أطير، أحلم أحلم حلم كبير.